بوعريريج FDC Trek تحييكم من طاسيلي ناجر. اليوم السادس بربي ان شاء الله. عمي الحبيب. ايوا الوجهة ان شاء الله نتاع اليوم. اليوم نوجهوا لمرودان، من مرودان نروحوا نليكو، من نليكو نروحوا لتهرميوين. الله يبارك ما شاء الله. هذا هو. عندنا مسلك رملي كما العادة. وان شاء الله نتمنى التوفيق للجميع. هي ماتت. ربي يرحمها. خلات الولد هذاك. الولد هذاك يدخل في الغار هذاك ويخرج. يعني يمشي بربع غار يحبي. يحبي. يمشي ويرجع، المرأة ماتت. خلاص حتى جو وحدي. ثم هذاك داروا له اسم إمورودن. الاسم نتاع إمورودن هذاك هو. اسمها هي مالا. هي اللي اسمها إمورودن. إمورودن. على جال الولد ها هو دفنوه هنا والمرأة كيفاه يديروا قلت لي هنا؟ ديروا ها شوف المصل نتاعها هذا يداوي به الجراح. الجراح والنار كي تحرقك ثاني. الله يبارك ما شاء الله. هذه اسمها ما تقدرش تنحيها، هذه اسمها تولي تنحي غير حبات برك هكذا بالعرف تاعها. لا لا إيه لا لا كاين حطها في هذاك الورق. حتى الداخل فيها. حتى الداخل فيها إيه تيبس. إيه. عدنا لكم من جديد. Alors درنا pause في ان لوكو، تناولنا وجبة الغداء، صلينا. دوك رانا متوجهين خويا العزيز، وين نروحو دوك؟ الى إهرامي وين. إهرامي وين. لحقنا الوجهة ازكاين غاون. قطعنا مسافة حوالي 21 كيلومتر، مسلك رملي كالعادة. الحمد لله لحقنا بخير، l'équipe بخير bien، الدعوة مريقله، الجماعة راهم من هيه، عاشور الاخوة من هيه، ما شاء الله. يعطيكم الصحة l'équipe، bravo. ايا صحيت oui، شكرا. مازال الغدوه ان شاء الله الخير. هيا السلام عليكم.